الزوف لون تيكت نظن مرحبا يسون اثذويلتي السلمذ ذي ثريقة سن نهضرد نسلمذد شيط طافين عن الايمان نلحد شويه دقس اسكي نبغى نكمل اكن جميع ان الحوار ذات ان نرني هذا الايمان اكن يتفاي اللي هو مغلال اتسميتي كان يلي وين قلنا يوم يسوع المسيح ذا شو قال السكي يغال ذا مسيحيه يغال ذا ميس ربي يغال ذا وين يتسكيني تقيل ذا ربي يغال ذا وين يشمن يتمزقي ذا يقفغا يلو يسوع المسيح هاد نسمكتي غاين يكتفن جاردن قوال سيدي ربي غادي شغالنا الرسول يخفوي السين تصدر ثانكاروث 47 نولي غاش خدم المسيح انك اي لو سينيور اجوتي شاك جور à l'église ceux qui étaient sauvés. اللو مغلال سيدنا يرنو ديالاس غار تمزقيذا ويقاد يتوسلكن نولي غوس نسرحا رضعا يفكر غي وذ يوم النخم ناس يعجبن اما انا غي جمعتني ديون يون دخل تمزقيذا ينس دايلاس نسا يقدم كثير غيني دنا دي متى 16 ميد سمكتي هذا يهضر بطرس الناس في اسفل دا تمزقيذا ينو ثيبورا الجهنم وصرف 3000 لاس تمزقيذا ينس نتا اريس فدنتا ماشي نكون تسفدن يتمزقيذا كي نكوني سيما ناغي تمن يسوع المسيح سي مو انا منسى المسيح نعاود ريدي تجديد ذينا يخدم مصدر بشغليس يليون وحدث سيمانيس يشميت تاع تكير ربي يا يتكي يتكير سيدي ربي دي تمزقيذا يسوع المسيح ونزمير دريني غنتكي غي تمزقيذا يسوع المسيح ما الا ودنا نعاود راه ثلاث خاطر ثوذرت ذا الروح تسيدي صروح ما إلا إلو ربي ذا الروح إلا قوي إذا كذس أثابذن صروح تيدت كدنا نقذا ولا ربي لن تيدت ذا روح سيدي ربي غير سلماد تيدت إغي تاوني تيدت يسوى نشتا الإيمان كي نسعى أتولي ممكن ينهرا ممكن ذا فوسي غير نهرا إغي بويا نضاع ما نغي بويا غير جماع داين وخام ومقارن تيمزقيدا يسوع المسيح ما نقول شت كان جاء فير يخفوا السين شغلنا رسول انا ولي غوص ربي قرض يصدر 42 ايوا ذاك اليومن ما كان مؤمنين التصيصن انك نارنين دي وسلمذ مشقعين دي ذوكلي تقمات فاروق باروم انو دوكلن دي الزاليث دي صدر 44 ويجا ذوك يؤمنون لا ندكلن نجمعا ديون ومكان اي ما قلت ما ثم رسول المسيح المسيحي قال لا ربي غض الصحي لي بارتو ميكيتش الى قالت نيل بار نا بارتو ربي يسول لكن سيسميك يسول سيسميم يوكلك ميدي يجمع سخاميس انت اكي يجرد ذاك ميجرد افليفيرت فاميس انت نوغال تلوى ربي نوغال ذيلا نصيد ربي ماشي دايلا ناكل لزيك زيك لا نضاع نخدم راي قرينا اون فات نقرس لا ليبر ممن مقلتي لا غادي محبس الشر زيكنيا لا كلواغ الشيطان لا ويقد يفعل الشر لا ذاكلان الشيطان سيمانيس زمر ان فرقونسون بدا شو قال المسيح في 17 كيف يوحنا دين إدي هضرتاش المسيح فين يخدم شواليس نسيت دينان دي صدر 4 Je t'ai glorifié sur la terre, j'ai achevé l'œuvre que tu m'as donné à faire. أسي قريبة فاس أعظماك ذي القاعة سنكمل الشغل يتفكير الخدمة. أولي المسيح يسنكمل الشغل ذا الصح ذي لوانيس. يتكمل دي صدر 7 وكنا نتقرا كلش انك maintenant ils ont connu que tout ce que tu m'as donné vient de toi ثورا وكذا يوم نسيسي عقلا بك ايكي ادفكير صوركي ديكا tous ils ont tous connu que tout ce que tu m'as donné vient de toi يكمل لي صدات 8 car je leur ai donné les paroles que tu m'as donné خاطر فكاسن اولني يدفكير ذا سمكثير جا في 12 دنا نفرق داك الجميع انت غيقارد خدمه كان اين دي قاربه فات خدمه ثم مثلو من نداد الجراس اسي قاربه فاس فكاس النهضور نيد فكير ايوا ثدي فكير
يفكي غد حضور يزدك في بس وكان كوني ثورة نوفانا ان الحو اكن يلحق نتسا غوفري يدير نجار نتسا يتكمل. Ils les ont reçus et ils ont vraiment connu que je suis sorti de toi et ils ont cru que tu m'as envoyé. تفند الحضورني يانو اقلن سيكي تفغا يانو امنن كشي ديشيان. C'est pour eux que je prie. إنو ثني أنا فلسن تزلا. Je ne prie pas pour le monde وتزلا غير يوث الدونيث. حس كان المسيح يقارب فاس يزلي ثينس. فلسن كي تزلا غير فا. أفوذ يوم من نسيسي يقبلنا وليو. وتزلا غير أفوذ نومنا لا. مي تزلا فوق ذاك يومنا. تكمل. C'est pour eux que je prie, je ne prie pas pour le monde, mais pour ceux que tu m'as donnés parce qu'ils sont à toi. لا تزلق في وين تفكير خاطر ذي لك. يتكمل إصدار 11 Je ne suis plus dans le monde, ils sont dans le monde. أشي قريبة فالسورين كينيا ماشي غندوني تاكيا نوتنيا مازالي تندي دوني تاكيا. Et je vais à toi قلاد الحوا غورش. Père Saint, garde en ton nom ce que tu m'as donné. أفا عزيز يقدسن حرز سيسميك ويقادي تفكير. Afin qu'il soit un comme nous. يمكن هذه ديون أم نكوني مانيس المسيح الفافاس. المسيح يتظل غير فافاس. كنا دي حارز وذيوم نسيس. أذيلين ديون. أكيد المسيح الفافاس ديون. يتكمل يصدر 12. Lorsque j'étais avec eux dans le monde, je les gardais en ton nom, j'ai gardé ce que tu m'as donné. ما كنا يسندي دونيت لا حارزة تنسي اسمي حارزة وذي تفكير. يتكمل صدر 16 يقراس. Et maintenant je vais à toi et je dis ces choses dans le monde afin qu'ils aient en eux ma joie parfaite. Et ثورة غتدو غنوح غورك نغدا نشتاقي ما كان لي غادي دونيت يمكن الفرحة نسن أذي نكمال. فكيغاسن أوليه دونيث ثكرهيثن أخطار ونثني ماشي ذات دونيث أما كيني ماشي ندونيث أثن أنا بغيت تسوغ إصدار 14 Je leur ai donné ta parole et le monde les a haïs parce qu'ils ne sont pas du monde comme moi je ne suis pas du monde. ما كاين دفكا المسيح اولي سن قبليث اول ني غير فكا يغتل لي تشريط يسوفها تسيدونيث يشما غير سيد ربي اول ني غي فرقا فوق ذوذ يقول شيزيك اول ني غي فرقا في الدونيث ذايمي الدونيث توالي تسيبورتيرا اخذ حملها با بلوس تكرها اكد نكوني ماشي ندونيث ميس ربي غادي يسول ماشي ندونيث ربي سول يس يقلع تسي دونيث يكساغي تسي دونيث نوغال ماشي ذات دونيث مي ذات تقردا نسيد ربي يقدسن يعزيزن ذيني فزن ذيني سفرحن ما نغراش تاقيا نولي ذيني فزن يصدر 17 عندي هضر افوز زل يا زل ربي افلق ذات خين يفك انيس سونكتيفيلي بار لا فيريتي تا بارول إلى فيريتي سقيد سيد دابا ربي عرفت ندي قدي السيد عرفت زليتنا بابا ربي سيدت أوليني اتسيدت ولا مسد يسوض الإيمان قول ربي الإيمان قول ربي غير يسوض هذيك الشم دينا أغي يمثل هذي يمثل تكثيرنا أغي شنو غيون عند نفرق في الدنيث أنو غنكونو الدنيث أنا نولي بك ونتعشي كيف كيف ونتخمم كيف كيف ونسعى يون يسوي خطر ماشي دوينا ربي غير نسعى تاسقار ندو دونيث السيناد ميس ربي كي نون ميس ربي هذا الكذب ماشي كيما ندارو ربي الا ولي قبل ميس ربي غدا مسيك السن ايكوال ندارو ربي كي الدنيا وحنا غمزوالو ويا تخلقيت سيد ربي سي ديفيرون ماشي كيف كيف ذين يخلفن يخدم ذني مثلا مره ارسي فاينس يبغى يمكن مثلا اد سنتيدات اد توسركن اد وان دراويس اما انا الا وقدني قبل نشتا يقبل هذه نفس الايمان يفكيسنا ربي تزمرت اد تسمين ثروه ربي ماذا يضنا وسنف كلام يكشف ساقيني ما الى مازال قبض المسيح ميس ربي ذرو الناس قبلوا وكنا ربي غادي يزمير اكي يسمي ميس خاطر مازال الفضان مازال الذنوب مازال الفرقه في ربي على المسيح يصفضن
ذنوبني الا المسيح هذه منيس يقدسني ما نفصلي اغيسيس ديال امزون تاقن دورتي شبحن شو سنسمى ربي غير دارتنا ربي غيكسا غادي فرقاق تيدونيت خاطر ربي غيفالد يخلقد سيسنا اكذود اجديد صرومي تقال الناس اون كريست نو سوم اون نوفال اتني زيك ولا ربي غيفكد 3 سنين كذوذن الى غذوذ ندونيث ونسينا ربي وغذوذ ربي مقارنه اسرائيليت اكذوذ مده سولا ربي غاثير ذيلاس نولي غيون باساج قول سيدي ربي غيدي قارن ام سيدي ربي دي سول وغذوذ ينس دي كتف لي كرونيك سيدي ربي سول دينيك ودي فار فيرسي غوريا زمادنا من بعد سيدي ربي يسول وغذوذ ينس ازلك كنت تصور ذيلاو ازلكيد كنا تصور ذيلاو ينيس سيدي ربي وغذوذ كساكيد تيجاري غذوذن وكنا تصور ذيلاو ماشي خاطر تفازن مي خاطر قصدا داك كاينين دونك سيدي ربي يازل داك ذوديس ذيمي اكذود هذا اسرائيل اذا داك ذود يازلن يكون ذيس دي الزين والناس ذاتون خاطر ولا الخلاف ولا مام افوسنا ربي ام كيف النهار ام كيف يفعل المعجزه فلاس ماشي داير يخدم في كذود النظام السيد المسيح ربي فكد تيس 3 كذود ويس 3 كذود ندونيث كذود اسرائيل ومن بعد دي سيناكيا ويد يوم يسوع المسيح يسوع ويس 3 مقارن ليتني دي كريست نا ليتني كريتيان نا لا راس كريتيان لا راس الي دو ديو اما ذا مسيحيه اما باردون اما ذا غريقيه اما ذا يهوديه ما يلوم من المسيح اكن يبغي لا اما ذا عرب اما ذا قبيلي اما ذا زكوا اما ذا ورا يفث يوم المسيح يغل ذميس نا ربي لا نوفيل اتني اون كريست يكسغيد سيدونيث يكتف كولوسيان سيدي ربي غيسلم ذا اين فازن داغن دين الهان دينا غيتكنافود ام سيدي ربي غادي يكس سيدونيث ام كي غبيت غير ذا ميس عزيزن يقار يقفا مزوارو يصدر تي 12 او تي 16 يقاد وصل ربي حمدث ابافاث يفازن انت وني فكان انت الزمارث اتكسف من الورث يجري قديسيين دي تفاث يتكمل يصدر تي 16 نتا غادي يسلكن سيت الزمار نطلام الزورة غي بويا غار تقال ذا نميس ميس يا عزيزن c'est lui qui nous a délivrés de la puissance des ténèbres et il nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour. نولي غم يخدم سيدي ربي يساد يسولات ديالي ونسي سميس ويدي قبل نشتا يرفد ثنيد ديال الروح يبيثن يزثن دخل تير ذينس ذي ميس يسوع المسيح ذي ميدي قار كيف ذي فاسوس نكوني غسا اقلا اثما ثيفوس دي تير ذا نربي غدي جنوان نقيم ثما ثيفوس نسيد ربي ولما لا فيزيكمون دي القاعه فاقدنا غدا الروح اقلا تسلوى ربي اقلا اقضى ربي اقلا ضغط ذا ربي الى قديشنا الى عظيمه نسيد ربي كان زيك كون لا نضاع إفازيان 2 يقارد افون يعني نمكي غيفرق صدر ربي اي غار غيفرق صدر ربي افاث دونيث نولي جميع اونسومبل دي غير فويسين كيف افاسوس يقارد بولوس vous étiez morts par vos offenses et par vos péchés كون لانو ذو من مرا لم ثموثم سدنوا ثنون لم ثموثم لن نموت ذهنيا يتكمل dans lesquels vous marchiez autrefois selon le train de ce monde كان ديتي ديال مزيكنيا على حساب الدنيا تاكينيا selon le prince de la puissance de l'air de l'esprit qui agit maintenant dans les fils de la rébellion لم كون وقذني موثن وقذني نهار الشيطان ضروايح ندير اكني تيفال ثورا ويذ يجهلن يعصان سيد ربي يمكن لا سكسن لا غير سن لا غير سن لا غمنوثنيا حنا سيد ربي يفعل المعجزه نتي ديوسني كساغد nous tous aussi nous étions de leur nombre nous كوني دان لا سكسن et nous vivions autrefois selon les convoitises de notre chair لا غنتعيشي غنتيدير على حساب طبيعتنا على حساب الشهواتنا نخدم كان اين غتسونا نهار اين غنسفاد سيد ربي يا ليونس نيمانيس زريمانيس
Accomplissons les volontés de la chair et de nos pensées, et nous étions par nature des enfants de colère comme les autres. سوا نشتاقي لنا ذوي ذي تساوين عرفوه صور سيد ربي خاطر لا نفعلين ندير معنا سيد ربي رحمة ينس. Mais Dieu qui est riche en miséricorde à cause du grand amour dont il nous a aimés. ما نغي لو مغلال بابثنا غي فزن يتشور الرحمة أفريج الحملة سوسي غي حمل أتش ديقار. Nous qui étions morts par nos offenses, nous a rendus à la vie avec Christ. كون إلا نموت ذنوبنا يريغ ثوذرت وذ المسيح. كي إلا تموت زيك ذنوبتيك يريك تضربي على المسيح ثوذرت القداسة. السجين وثلي ضرغ ذات الدونيت كنا تسيدار كنسيدار ذات الدونيت. ربي كيقار وتمشي في ذرا ويا مثل تمشي في ذا مي يسوع المسيح. وتعود ذرا تيدار كندرنا الدونيت مي فغيك أتيدير ذي القداسة أكن يدير ميغس القداسة أدا زردي مانيك أوين فغير ما تشوين تفغير أتلحوظ أكن فغير ما تشكن تفغير أي ثغذا والي يمكن الأمور والجهين كنك مالا خاطر ما تدير ذي الجراينش أرني جهرا تروحظ سيد ربي يسوى ولد كل هاد نقار غورس دي كتاب همز ولوث بطروس يهضرت سيد ربي قرات كيخ في السين يقرا 1 بيير 2 1 Pierre 2, versets 9 et 16. Alors, c'est 1 Pierre, chapitre 2, versets 9 et 10. Hein? Verset 9 et 16. Et Kharad, vous, au contraire, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte. كونوا غسا ديال الجنس يفازن ديال المقدمين سيد ربي ذاك ذو ذي قدسن داير لنا ربي une nation sainte. Un peuple acquis afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. داك ذو دي حلا ربي كنا تفشرم ثيثت نسيد ربي. باردون. لا نضاع لا بويا وسيف ندير. صار بسكي سولا غيد كنا نكشم القداسة ينس. بطرس ديسك ميلن إنك كاين لا إلو ذي مقدس سيقدس دارتون ساكينيا هو إلا قد تقدسم يقدر دارتون تدو دي الصفا دي تيدت كوينيز ديهن كوم لو بير est saint vous aussi soyez saint أكين إلو ذي قدس ولو خوير إلي ثوي ذي قدسن طلب أصدر بوني في كتاب زمرتقية كون يعاون كون زوار غير زوار جميع كنت تقدر يسد فان شما كون يفرخي له او نديني اثدوتي دون دي لهنا سيدي ربي امين.